لحظة، قبل ما ندخل ويانا في المقطع نبغى نقول لكم ان فعلنا آلية شراء تزويدات وقطع السيارات بالاقساط بحدود ال 25,000 درهم. يعني اذا حد حاب انه مثلا يزود سيارته، يبغى يركب هيدرز، فلتر، اكثر عن شيء، جمبينات، بحدود ال 25,000 نحن نسوي لكم كل شيء في نفس اليوم وناخذ عنكم بالاقساط. فاللي يبغى يتواصل ويانا على رقم التليفون اللي موجود في الديسكربشن تحت في الوصف، وان شاء الله بنعطيكم كل المعلومات اللي تبغون تعرفونها. نبدأ وياكم مقطعنا لهذا اليوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في مقطعنا لهذا اليوم. اليوم ان شاء الله بنتكلم لكم عن ماكينة الهواء، احد اهم الاشياء اللي لازم تكون ويانا يوم نسير البر او حتى في الشارع، حتى لو مو بسايرين البر مو بسايرين مكان. هاي الماكينة وايد مهمة لان نقدر نعبي فيها الهواء اللي في التاير. نبدأ وياكم المقطع. الخطوة الاولى اللي بنسويها بنفضي هذا التاير من الهواء، بفضيه كامل بفضيه من الهواء بالابرة هاي، وعقب بنعبيه بماكينة الهواء. مثل ما تشوفون تاير ما فيه هواء. اوكي شوفوا كيف برد الابره مالت الولف داخل، او الولف برده داخل. وحين بجيب ماكينه الهواء وبنبدا نعبي التاير. اول شيء نبطل البونيت. الحين نبطل البونيت لان الماكينه تركب عندي انا على البطاريه. خلينا نبطل البونيت. اوكي بنركب ماكينة الهواء على البطارية. هاي ماكينة هواء فولكانو اللي بنستعملها اليوم، موجودة على حسابنا على الانستغرام. اللي حاب انه يشتريها ب 550 درهم زايد 30 درهم رسوم التوصيل. قبل ما نبدأ ونطلع الماكينة من الشنطة، خلينا نتكلم عن الحالات اللي نحتاج فيها ان نعبي التاير هواء. مثلا عندي تاير فسخ في البر فطلع عن الرنج فابى ارده، لازم اعبيه هواء وانا اسوي هالشيء. او مثلا بدخل البر، يوم ادخل البر بنزل هو قد ما اقدر، يعني 10 15 بي اس اي على اساس اني امشي مرتاح، عقب ما بقدر امشي على الشارع. فشو اسوي؟ اعبي التواير هو بالماكينه بس لين 20 25 زين، انه بس يوصلني المحطه بامان. ما نستعمل الماكينه انه نعبي التاير فول لين 35 او 40، لان الماكينه بتخترب وياكم شي. فدائما عبوا بس مجرد انه يمشيكم بامان على الشارع 25 بي اس اي زين لين توصلون المحطه تكملون تعبون. حالة ثانية ممكن شفتوا حد يحتاج هو تايره ما في هو، او ركب تاير سبير اكتشف انه ما في هو يوم يبدل التاير. فهاي الماكينة وايد تنفع. خلنا نبطل الشنطة ونطلع الماكينة. هاي الماكينة زين، بتي ماكينة وياها واير. طلع الواير اول ونحطه على صوب ونطلع الماكينة. عادة هاي الحديدة تكون حارة سواء من الجو او يوم حتى تركبونها على البطارية تحر وايد، فحاولوا انه ما تدقون، يودوا الماكينة دائما من الهاندل. اوكي هني وياها واير ثاني اللي هو مال البطارية. اول شيء نركب واير البطارية. خلنا نطلع الماكينة. زين ونركبها في البطارية. البلس على البلس والماينس على الماينس. هذا الاحمر على البلس والاسود على الماينس داخل. اوكي الحين نرجع للواير الثاني اللي نستعمله حسب نعبي هو. خل هذا داخل شوية. هاي القطعة تركب وين؟ في الماكينة مالت الهواء الكمبريسر. هاي تركب على التاير، وعندي جيج بعد يقرا لي كم ضغط الهواء في التاير، بس هذا ما يكون صح الا اذا وقفتوا الماكينة. اذا الماكينة شغالة الجيج ما يقرا صح. براويكم هالشيء الحين. فخلنا اول شيء نركب هاي القطعة. كيف نركب هاي القطعة؟ نسحبها على ورا
زين هي تكون شي نسحبها على ورا نركبها ونفتشها. خلوني اراويكم على الماكينه. شوفوا هني تركب. زين فشو بسوي؟ اول شيء بسحبها بدزها ثابته خلاص. اوكي الحين اجيب هالواير. هالواير بتاكد بعد انه ما يدق الحديده لانه يذوب. ها نيلون او بلاستيك فبيذوب، فدائما اتاكد انه ما يدق. الحين بوديه عند التاير اللي ورا اللي مفسد وبنبدا العمليه. اوكي الحين جيت عند التاير اللي مفسد بركب هاي هني، احط هالصوب احطه هني عقب اسكره. اوكي الحين ثابت. شوفوا القرايه كم؟ 0. التاير ما في هو. هاي القطعه بعد اقدر استعملها اني انسم لو تلفونها بطريقه، يعني هي لها طريقه ان تنسم بس مو مشكله لان ننسم بالابره. زين فما بنتكلم عن هاي، بس الحين نبغى نعبي التاير هو. فخلنا نسير ونشغل الماكينه. قبل كل شيء اتاكد ان الماكينه ثابته، احاول اشوف لها مكان تكون ثابته فيه. اوكي بحيث ما تتحرك وايد عشان ما تطيح. ظني شي اوكي. هي زين اشغلها من هني. فانا بشغل وبشوف كم الوقت اللي تحتاجه الماكينه عسب تعبي التاير هو. فخلنا نقول بسم الله. وحين بدا يعبي التاير هو. شوفوا الجيج الحين مو يقرا صح، يقرا قريب ل 40 اللي هو مو ب 40. شوفوا كيف يصير. حتى تسمعون الاصوات من الموتر. التاير قام يشل بعمره. الحين كم كملنا؟ تقريبا كملنا 40 ثانية. بنشوف عقب دقيقة بالضبط كم بيوصل الهواء. عقب دقيقة بالضبط وصل تقريبا 12 بي اس اي. زين يعني يقولوا دقيقتين تقريبا 24 بي اس اي من الصفر نتكلم. 3 دقائق انتم مخلصين التاير بس ما تبون 3 دقائق، يعني دقيقتين كل تاير لان تبون بس 24 بي اس اي، ما تبون اكثر عن 24 بي اس اي. شوفوا الحين بتلاحظون اصلا ان التاير قام شوية، ما بطايح مثل ما كان اول شيء، رد وقف شوية حتى يبين كان منسدح عن الرملة. شوفوا. فالحين بكمل اعبي التاير وبرجع لكم عسب نختم وياكم الفيديو. خلصت اعبي التاير هو دقيقتين تقريبا 24 25 بي اس اي. خلصت. تذكروا ان هالتاير مو بصغير، الرينج 17، الرينج صغير، تاير 265، فالهو اللي يحتاجه وايد اكبر عن تاير ثاني مثلا تاير رنج او تاير لكزس الوكاله او حتى تاير الجمس الوكاله. الحين بلبس قفازات لان الحين كل شيء بيكون وايد حار، خاصه ان انا الحين في فتره صيف فبلبس القفازات لان كل شيء بيكون وايد حار. ومثل ما قلنا واير النيلون هذا انتبه اني ما احطه داق الحديده، بخليه داخل في الموتر لين الحديده تبرد عقب بحطه داخل الشنطه. خليني البس القفاز. الحين شوفوا كيف مبطله. بجيب هاي القطعه بحط ايدي هني بس واسحبها. اذا شفتوا ساعات ما يطلع وهذا عادي، لا تحاتون، الامور طيبه، شيء وايد عادي. اسحبه وياي شوي شوي. الحين اخلي هالواير هني. شو اسوي؟ ابى ابطله عن الماكينه. الحين كيف ابطل هذا؟ ادزه على قدام. اول شيء ادزه على قدام، عقب اير هاي القطعه على ورا، عقب اسحبه كله. يعني شوف اول شيء ادزه كله على قدام، اير هاي، عقب اسحبه. شفتوا كيف؟ بطلنا هالواير. الحين البطاريه نفس الشيء، امسك الاحمر وامسك الاسود وابطلهم. خلصنا. حتى هالواير ما بيدق الماكينه هني من الحديد لانه صدق وايد حار، فاحاول قد ما اقدر اني اخليهم ما يدقون بعض لين تبرد الماكينه، عقب بحطها في الشنطه
بحط هذا وياها، او حتى اروم احط هاي في الشنطه الحين بس اخليها الواير بعيد، وعقب احط هذا يوم بتبرد الماكينه. واحط الماكينه داخل. زين افتحها كامله اول شيء. اجيب الماكينه ادخلها داخل. انقض الوايرات. احط الوايرات بعد داخل. شوفوا كيف بعيد عن الحديده، ما احطهم عند الحديده، بعيد، ويكون في مجال هني شويه مساحه اكبر اساس اني احط الواير الثاني. بس الواير الثاني مثل ما قلنا ما بحطه الحين لان الماكينه وايد حاره. اشيل الشنطه وياي واحطها مكانها. بهذا نكون خلصنا وياكم مقطعنا لهذا اليوم. لا تنسون تحطون لنا اللايكات وتسوون سبسكرايب وتفعلون الجرس لان هذا الشيء بيساعدنا وايد. وفي هذا المقطع ان شاء الله اول 50 تعليق بيدخلون ويانا السحب لجائزه بسيطه، ما نقول لكم شيء كبير، جائزه بسيطه، وبنعلن عن الفايز في المقطع القادم. الله يحفظكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.